ضربوني هنا نقعد انا نطرد في 20 مرة في 10. اليوم العوجه هاي يا مليت اغسل مواعيني وحدي. واه انا نجيب على وحدي ما سحقيش اللي يعاونني. اللي ما عندكمش كيف خرجوا عليا وما تقعدوا لي هنايا ولا كيفاه. انا مش واحد ربي يفرج عليه. سكنه في الفيرما كبيرة طويلة وعريضه. راك تسمع فيها عمي، راك تسمع فيها؟ هاني نسمع فيها بصح ما ديرش عليها ولد خويا. حسين 30 عام وانت صابر، مانيش باغي نموت ونخليك هكا مغبونة ولد خويا. تموت هي ان شاء الله. علاه تموت انت وتموت ندوها ابي تستاهل الموت هذيك. هلا حرودي. عمي حرودي. عمي تصنت لي. نتصنت لك عمي، قول لي. غادي تروح للفيرما نتاع جدودك وتعيش تما انت ومرتك وتهنوني. عمي خليك وحدك تاكلك، والله غير تنازك عمي تاكلك وحدك. وحنا متفاهمين انا وياك، نسا بيناتهم ماشي متفاهمين. نروحوا انا وياك الفيرما ونخليهم وحدهم حتى من يتفاهموا ونجوا. نتوحشك ما توحشنيش تايا، اعطيني جبده. نبقى على خير عمي. هادو هما تراريس اللي نديرهم في كتافيه ونقول ده تراريس ورجال. عيب عليكم، قلت لكم شحال من مرة نقول لكم ديك الارض القبلية هذيك حبكم تجيبوها باش ما كان، دبروا ريسانكم، حطوها قلبوها ديروا كيما تبغوا. عيب عليكم والله، لا عيب عليكم. يا انت اش عندك ما تقول؟ سي عباس حنا خفنا عليك، مشي علينا. ناس القرية كاع على بالهم بلي هذه ارض تاع والدي الحرودي الله يرحمه. حرودي؟ ها حرودي؟ وين كان حرودي هذه 30 سنة؟ هذا وين كان؟ كان عند عمه. كراني فرحان بكم بزاف انايا. هاكا نبغيكم الوليدات تغيرين هاكا، درقوا عليك ما بيكم نبغيك نشوفكم هكا كي تكي الغربول. هيا تراريخ غير واحد يقول انا ترات. واه يا حرودي، خرجت منها صغير وتبقى ديما صغير حتى لو كتبغي تكبر سنتيم واحد سنتيم. انا نكويك. هذا هو القصر اللي زاد فيه راسك حرودي. واو الله يبارك، قصروا عليه الكلام. F2 بويا الله يرحمه كان بغى يرده F8 من مات الله غالب. أما السيمانة كانت دايما تبغيه السيمانة ولحقتها aller sans retour. ربحت عليهم. ربحت عليهم. أنا نربح، أنا تاني نربح على زوجتي العزيزة إن شاء الله، نربح عليك. حرودي الميزيرية اللي فوتها مع مرت عمك تكفي، ولا وقيلا راك معول نكملوا حياتنا هنا. وين راكي؟ في المقبرة؟ 700 طاره يدار عليك. هذا الفيلم يقلع غير شوية bricole وتولي قصر قصر. تولي قصر. بصح لو كان تبيع يا راجلي العزيز نعيشوا انا وياك في قصر. عيب عليك، نبيع ارضي وارض جدادي وطراب جدودي، نبيع ارضي باصلي وفصلي. انت تبيع اصلك وفصلك، تبيع ارض جدادك، تبيعي والديك. نبيع؟ تبيعي والديك. ها شحال؟ ما فهمتنيش، على جال مستقبل ولادي ندير كل شيء. عيب عليك، ما قلتليش مريض divorcé. طلقيني طلقيني طلقيني. حرودي تبغي ولادنا يعيشوا في هذه البقعة في وسط ناس غراب علينا وبلاصه ما نعرفوهاش؟ نبغي ما نبغيش وما نبغيش وتانك ما نبغيش. مانيش نزعق. هذا وين وصلنا، نزيدو يامات ونشوفوا ولا نقعدوا هنا. نقعدوا ولا نبيع ونشي الملكة تاعي قصر. هاكا الغزالة تاعي تضحكي ونسي همك. هاكي شرب الماء زمزم جابها لي عمي ماشي مرت عمي. قبل ما ننسى ماذا بيك دير لي مجرى برا، الماء اللي راني نغسل به راه يرجع ليا للدار. شبيك بيك حرودي بين يديك، نصعدك مجرى، نهرس الشجرة، نقطع الشجرة، ندير كلش، نحلب البقرة، راني هنا غينوي يا زوجتي العزيزة. ان شاء الله يا ربي يا ربي ترزقني بسكنه عريضة واسعة نعيش فيها انا وراجلي وتقعد لولادنا ان شاء الله. امين امين. شرب انت ثاني. اعطيني الماء ولدي. نشفى عليكم. قلت لك يا ولدي ما تقربش، هذه la grippe راهي تعدي. يا با اللي تروح معايا للصحراء تقول معايا 10 ايام تولي مولا 20 طون. دعكني وانا مريض يا ولدي. انت بنت الليلة مع جات 7 دقائق، انت عندك عام ولا عامي في الصحراء؟ ياه وليد حيه زعما انت حيه كبيرة. بلادنا كبيرة يا با وجميلة وخيراتها ياسر، غير اللي مشي قانع. ايه مزية عرفتوها. فكرتني صاحبك حرودي. داك حبيبي تاع الصح يضرب مازال عند عمه، كاش خبر جديد عليه؟ يا تنجم تزوره، راه ولا لارضهم ودارهم البلاد ما كانش منها. هذاك عمها ارسل لي وخبرني، وما تنساش يا ولدي بلي راه هيكي واللي توقف معاه، وذاك راه خونا وراه لينا ما تفارقهش دقيقة. وهذه حتى تقولها با تربيتك لا يا ولدي، كيما قال لك القاوري profiter شوية هنا وشوية لهيه. نروح نترجم لهم المسلسل كيما مداري ومن بعد نطيع عليه. اللي خاف سلم يا ولدي. جبت لك الماء بارد، باينة راك عطشان. راني ميت بالعطش. الماء مالح من عندك حلو. شرب بصحتك. ميرسي، شكرا حم والديك. شت لهنا كي مليح هذا وين تهنينا من هذاك الصامت. راني نحس روحي في داري. حتى انت على بالك هو كان مرضك قاعد تبرا وبلا دواء. شوفي يا مرا، هذاك ولد خويا وكان مخليه عندي امانه. ولد خوك ياك؟ ولد خوك عام عامين ماشي 30 عام. تزوجته وجات لي معاها مرا. رقدت ياك كيما عوايدك، كي ندخلك في الصح ما تبغيش، يجيك السهاد كلشي يجيك. انا دوك ندبر راسي. ها بنت عمي الله يهديك، ها بنت عمي الله يهديك. زيك هادي محمد، زيك هادي تقام يكون نروحوا للواد نصيدوا الفكاري، ومن بعد ولا الواد هو يصيدنا. تقال نروحوا نصيدوا خطره وكانوا الغنم جايين تحسهم كلاب هربت. الايام زمان والله العظيم. الايام شابه، الصغر مليح والله العظيم، نوفوني وكاع والله. تقرا كي زدت شحال باقي لكم congé؟ بديت شهر. شهر مليح، شهر مليح، ريح شوية reposer. الصحراء الصحراء خدمة بزاف بزاف. انا المسحة تعيط لي نروح، انا جاي قعد نتقهوى. يا بسم الله. شو ولد حرودي؟ زيكو هربنا من الوسخ طحنا في الوسخ. الصبا اللي نسوي ونوصل سلطان معاه. بترول. يسمى دعوة لاباس. الحمد لله، هذا كل شيء من فضل رب العالمين وفضلك انت يا سي علي. مزيان ما راحتلكش la mémoire، لو كان ماشي حنا لو كان راك طلاب normal. هذه راه على بالي بها ولدي يا سي علي. لو كان راك تحتك العين. هذه تاني كنت عارفها. قضية الأرض شدرت لي فيها. قول يا سي علي، تفضل. كون ماشي حنا لو كان راني نسيري، لو كان راني نلقط، كانوا يضربوني بكوتبي، هادو كاع كلشي سمعتهم انا. يا ترى الارض واش من ارض هذيك؟ واش من ارض؟ ارض حجر، ما نجم ندير فيها حتى مشروع. واش نجم ندير فيها؟ كان ليها غير الهجر، الماء ما فيهاش، ما عندها ما تصلح حتى لشي. ياه كاين الاراضي تغرس الصبع كي ينوض، ما عندك ما دير والو مالك. ايوا انا اللي خيط لك على واحد الارض، تعرف كي دايرة؟ هذيك واحد تقول ندير فيها مشروع، اللي ديرها فيها يخدم. نعطيك شهرين في يدك. سالي الله يرحم باباك، اعطيني ثلاثة. نعطيك شهر normal. اه يا زبايلي راني مستعمر. وقع حلو. حرودي ملياردير، شفتي عمي مشي زي النيته. زغرتي صفق زقي حرودي وزيات. ارض حرودي لقاو فيها البترول. وانت شكون اللي خبرك؟ انا غير سمعت الخبر جيت ليك، والناس القرية كاع راحوا ليه، اللي رافد برميل رافد، واللي رافد قرعه رافد، واللي كيما انت مكشوف تاني رافد البيدو. انا غير ما تشم الريحة هذا. روح اسبقني راني جاي، روح روح روح. ارض حرودي يلقوا فيها البترول، هذيكم خليها انا سيد علي، هذيك ارضي رزقي، وعليها غادي نوض طايح اكثر من نايض، الدم يزيل عليها. جيبوا المكحله وراها. خايتك فهرك غارق وتخمم. يا مانيش غارق، يا دوارها بقلوب، يا راه الناس اللي تجري كانت غير كبير صغير منور 80 سنة رافد برميل، وخيرها دايرينها في بلانكار بزوج جيري كانت دايرين لاشين عند حرودي، الحية راهي مقلوبة وزيد من زيادة الدوار ما فيهش كاع. والقط الكبير تاع ولدك من الصباح وانا نحاول فيه يجيب لي غير برميل ولا زوج، وتقول بغا يسمعني، خلاني ندندن مع راسي. إن الحية اللي مدوختني يا زيد أبو زيد الحرودي، 30 عام هو مشرد عند عمه اللي رباه، اليوم ولا حية كبيرة، هو البترول دولة دولة. وصحيح بترول؟ ها ولدك، ها ولدك هو اللي عايرنا، هاكم صابها كازوز، شكون اللي يروح؟ ها ولدك اللي قال له دا بترول. الفايدة حط روحي صلي وقعتك روحي. ليه أدى العصر؟ يا ودي راه في نص ساعة ملي أذن. ما ديريش عليا، الله أعلم أذن ولا ما أذنش، الله أعلم. وزيد بالزيادة الإمام والمؤذن راهم في لاشين بجري كانت. فايدة والحصول ونوض نصلي وقاطي ونطلب ربي الحرودي يكمل له ما راه متمني يا ربي، ويغنيه ويبعد عليه العديان، ويتهلا فينا ويتهلا في خوه ومت خوه وبو خوه. يا والطمع خسر الطمع. ايه كيما قالوها الاولي، اللي ما هو ليك يا وغير يعيك. سي هاد الفيصة وهاد الحيحة اللي ديرها هنا لا خير. عمي عباس راني فرحان، تفرح معايا؟ عمك قاعد في المدينة وانا هو الشيخ القرية، باش ديرها في بالك ما تنساهاش. بترول. حرودي كبرت ها؟ انا حسبت نسيت كاع اهلك وناسك. عمي عباس انا حر ولد حر. هذه القضية تاع البترول هذه تبقى قضية سرية، رمي عينك، خاطر لو كان يسمعوا بها غادي يبقى احنا الهم في هذه الدسره تركب في الميزيريه. الارض ارضي ورزق رزقي. سي عباس سي عباس. شوف حرودي اسمعني مليح، انت راك مازال صغير، فركت علينا هذا الديوان هذا، فهمت؟ فركت علينا هذا الديوان وروح عندي غدوه للدار نتفاهم انا وياك مليح. درت فيك النية، سميتك عمي، سميتك عمري، سميتك خالي، درت فيك النية سي عباس وسي عباس. هيا توما باعوا طيروا من هاد البرامج لكم عليا، ما نجي نشوفكم. هيا هيا طلعوا هيا طلعوا. ما تصيبونا ولا قلع ولا قلع. طيب يا ربي يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، يا اللي خلق ما يضيع. ايوا على حنا فاش ضيعنا الشي، كبرناه وكلناه وشربناه، حتى الزواج وزوجناه. انا قدام ربي كنت دايرته خويا. يا البترول ربيت عليه الكبده. علاش خليته يروح؟ علاش؟ فيقوا. شا قلت؟ لا راني نهضر على المستقبل. يقول لي راسي غدوه ان شاء الله نبكروا ونطيحوا عليه في الفيرما. اللي حاسه غادي كي يشوفنا غادي يطير بالفرحه. طيرتيه من الدار وبغى طيريه ليه تاني. بهالهضره تاعك انت اللي غادي تشين القلوب. ويا الطماعه هاو حالك بان، كديري غدوه هاو مثل قيمولاك، بعد اللي كنتو عديان وليتو حباب، يخلص فيك سيدي ربي. هاي هاي هاي. وقد جاءنا الآن خبر عاجل. تم اكتشاف حقل البترول بإحدى القرى النائية بإحدى المزارع ملك لمواطن يدعى حرودي، الأمر الذي دفع بمواطني هذه القرية وعلى رأسهم أعوان وشيوخ هذه المنطقة بالتوجه إلى مصدر هذه الثروة طمعا في استغلالها دون الاكتراث بالأضرار التي لحقت بما تبقى من أكواخ جراء السيول والأمطار التي تهاطلت مؤخرا. الصورة كل عام كيما هكا toujours كي تصبنا وحنا في الكشفه كيما هكا. هاك شوف هذا اليوم ما خلتنا والو، ما خلتنا ديار، ما خلتنا قش، ما خلتنا ولادنا، ما خلتنا الزينات، ما خلتنا التحية. ها شوفوا حالتنا شوية سيدي. امشي عباس اعطيها للجريات مع حرودي في البيتر وحنا قاعدين مكشوفين هنايا. ها شوفوا في المساكين سيدي. حدا روحك حرودي، هاد الناس ما نعرفوهمش. راكي خايفة عليا؟ وعلاه عندي 10 منك؟ وانا عندي 200 منك، عندي مليار منك، عندي غير انتي. شارك تاكل؟ انا ناكل بترول، تاكلي؟ هبلت؟ هبلت، هذا وراني بعقلي، هذا وراني نعرف، وليت ملياردير، حرودي والبترول، ولا عندي قيمة. بكن الناس ما كانش كاع يعيطوا لي حرودي، دروا سي حرودي، حرودي، راني غاية علامة. روح روح، سي عباس راه يقارح فيك. أنا رايح. خليني بردودي. ناكل فيها أنا البترول. زيدكم حاجة، ريحته ولات غير بترول. يا ودي حرودي طبيعة، يقعد هو هو. مستقسيك وعباس. با خوفني أنا، ما عجبتنيش هضرته، وقال لها لي اليوم تجي عندي للدار. الناس اللي تخمم في العقايب ماشي كيما انت قاعد غير هنا تلقط في الاخبار. ما كيف امك مشركة تقول خبط جدك ببريق بو الحرودي حبيبي وخويا وتربينا في رحبه وزيد الزيادة. نهاري كنت دير تريح بالعنزي وشعرك مشعطط ياه ولا ماشي في عينيك ياه تقسمنا الهم انا وياه. ياك اسمعيني مليح، اللي عجبك الطمع والفاني وروحي مع عباس وانت attention دير على امك. ندير على راي امي انايا. عليها البارح من قلت لك عمر لي برميل ولا زوج خليتني وروحت. يا لهذا الهضرة اللي تفكرني، ولا حسبتيه ماء ولا شربات ولا والله العظيم وتخرج الهضرة ما دوار الى ولا ال village الى ولا فيه قوم ما تبقي لا تهد لا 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 الحرودي لا الامام لا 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 توارينا البوتات تردنا بلا كاينه من هبه. ها الخوف يهضر، لو كان جيت انا راجل ياه. ما فيها والو محمد، عطينا امك سروال وعمامها وجليه وخرجي برا، وانا راني هنا المواعين والسياق عليا. راكم من نيتكم. يوم ما ديرش عليها وشرب قهوتك، لا درت عليها ال congé تبدا كيما هاك باه خبرك انا. عطيني حبه منا وزيدني حبه منا، ولا نقولك زوج من الثاني زوج، وفي الزوج ولا نقول لك عطيني ضغط. بصحتك سي حرودي. سلمك سي حرودي، عمر ما قالوا سي حرودي ملي خرجت غير حرودي، خاطر كاع ما عيطونيش. واو. انت ولد حبيبي ونبغيك بزاف، حتى انت نبغيك بزاف يا حرودي. لو كان يحلوا لي قلبي تلقوني حرودي مجمع. سي عباس، كنت نجيب لك جريكه تاع بيترول ونسيت تبخر بها، بعد بها العين تدوش بها وتصغر ثاني تولي jeune. بترول سي حرودي راك غلط، يا كاع الناس كانوا باغيين يستغلوك وراهم باغيين يستغلوك كلهم، بصح انا اللي ندافع عليك، فهمت؟ انا اللي ندبر عليك، فهمت؟ انا ما فوتوهاش عليا، انا راني معاك. باينة وكاينه، باينة باينة. هاد العباد هادو حسبوها ساهله، البترول عند حرودي هادي كاع كاين منها. كاين منها، شفتها بعينيا، توشيته، شميته، دقته، حلو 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 كي حلوة الزنزو، البترول البترول. حرودي راك تلعب بالنار وانت ولد حبيبي وما نبغيش عليك. عرفتها سي عباس ملي كنت صغير كنت تلعب بالنار، انا محمد جاري وحبيبي كبرنا مع بعض، كنا نشوف سردينه بطاطا حلوة، نعم يا حبيبي نعم. واو. سي حرودي الارض هذيك ارض الدولة ورزق الدولة، فهمت؟ ماشي تاعك انت ولا تاع غيرك. وانا ومرتي وولادي، حقا ما عنديش ولاد، وانا ومرتي والبترول البترول. يا اللي ما فيه نفع غير ادفع، ما عندكش الربح فيه. قيلك ولا ما عليك. انا لا بغيت تسعفني حرودي نوصيك، بيع هذا الارض عيش هاني عليك فاك هاك. عمي عباس هدرتك بدات تخوفني. قولي شاندير شاندير شاندير. شوف حرودي انا نقول لولد حبيبي واش تيدير. حمادك عمي عباس، حمادك ما سلكتني الله يسلكك ان شاء الله. حمادك عمي عباس والله انا سلكتني. فكرتني في مرحوم الله يرحمه. شوف قاعد تسلك ان شاء الله. يبقى على خير. روح انايا تجي تمشي، روح الله يسهل ان شاء الله. روح حمادك والدينا والديك، ها سلكتني الله يسلكك ان شاء الله. هذا اللي قال لك الناس الاولى سلم على الكلب في فمك تقضي حاجتك منه. قوم كي دايرة مازال شوف وطنبي على عملتك. انا نقول لك مازال اسمع باخبارها انا. خلوه خلوه خلوا الملك على هواه، خلوه بصح تبعوه وعسوه. واه يا سي عباس واه، حسبت روحك فاهم بصح معايا انا عليلو باق ما يسخطش normal. شربي شربي قهوتنا وذوقي ملحنا. مين تفوت مرت الغالي مين؟ تعرفي انا كي شفتكم كي اللي شربت وكليت. الله يسلمك. والله لا فرحت لكم من قلبي، ربي غناكم في ليلة ونهار. ربي ما يبلع باب حتى يحل 10. حقا ربي هو الرزاق، بصح حتى حنا سبب. تعرفي كون ما خرجتيش وسكنتي في الفيرما هذا الخير كاع ما ظنيتش كنتو غادي تشوفوه. والله العظيم راني خايفة عليكم من العين. تعرفي يليق لكم معروف وانا اللي لفتها لكم بيديا. تقهوي تقهوي. محمد رسلتي بلا قهوة؟ يا حسرة محمد بكر الصباح بكري عند حبيبه حرودي، هاي الرزق اللي حصل بيناتهم. هاو درك مين راح عند الحرودي ما يشرب البترول؟ اسكت كاع الليل وانا حاله العوينات وتقول جاني رقاد. مين قال لنا راه رايح عند عباس؟ والله راك نطقطق من راسك. وانت عندك شي راس تخافي عليه؟ عندك شي بحيرة؟ عندك الوادر؟ عندك الخرطان؟ واش عندك؟ أودي الله يلعن الشيطان صايب الكبر الحقو. الا طمعه سي عباس يا يمد له الفيرما يا يبيعها له. لا وانت رديتيه كاع عليا والو والو والو. هذاك نعرفه زعيم وبوه الراس وولد الراس، والله العظيم ما يمدها له. ما يمدهاش بصح يبيع. انت حيه ولا حي؟ يا والله والله ما يبيع. نبيع. إلا بعت السي عباس غادي تغلط غلطة حياتك. محمد صاحبي ما يتهبلني في المدينة، عمي مرت عمي وهنا عباس وجماعة عباس، ما تقيلونيش، خلوني نعيش حياتي. surtout انت صاحبي، انت اللي تجي معايا وتوقف معايا، انت صاحبي. لا يا صاحبي حبيبي خليني نهضر ومن بعد اعطيني رايك. تفضل يا معلمي انني اسمعك. البترول اللي في ارضك ماشي رزقك وحدك، فهمت؟ بترول ماشي رزقي بويا، باع فيلم وانا ما على باليش. ماشي حق عليك بويا، ماشي حق عليك، ماشي حق عليك، ماشي حق عليك. حرودي. نعم يا بني، تكلم، فرغ ما عندك، هات ما عندك. تراب القرية هذا لو كان جاي يتكلم ويحكي، ناس القرية هذه كبروا في الدل والميزيرية، كبرت la souffrance معاهم. الشي اللي داره فيهم عباس العدو ما يديرش في عدوه. الارض بالقطارات سرقها ما بين يديهم، انسى بالغصب تزوج بيهم، اخوتنا ولادنا ولاو عبيد ليهم. كل بقعة في هذه الارض تقدمت وطلعت عليها الشمس، غير هذه القرية كل يوم نولوا 20 سنة نرول بسبب عباس وضم عباس. تبيع صاحبي تبيع. نبيع عمي مرت عمي عباس جماعة عباس، jamais نبيع حبابي وخوتي، jamais نبيع jamais. هذا هو صاحبي تاع الصح. ما نسمحش فيك محمد، jamais jamais la vie. mais كيما هاك عندي زوج اخبار، واحد يفرح وواحد شوية. شادي بادي قال لي راسي ادي هادي ولا هادي، اعطيني خبر لي شوية. اخبار لي شوية بصفتي صاحبك وحبيبك. الصحافة الاجنبية رسلتني وباغي دير معاك interview. واو، interview مع حرودي، واو حرودي يبان في التلفزيون، واو مليحة هذه. هذا خبر يفرح، واللي يفرح بزاف. اللي يفرح بزاف شاتك قبيلة عمك ومرت عمك داخلين عندك للدار. هذا يفرح، هذا يفرح، هذا يفرح، هذا يفرح. والله يا بزاف يا جماعة، ها جماعة، ها صلوا على النبي. قاع تدو راني هنا كي نهضر معاكم انا، كان حرودي ولد خويا راه يهضر معاكم، راه واقف كلمة واحدة كاينه منها. كمل. اولتها غادي نفوتوا تيو العائلة سيد نور الدين، يلا راهي واجد والقادوس ها هو. وثانيتها التيو العائلة السي بوزيد، راكم قاع تعرفوه الله يرحمه. وانتم غادي ان شاء الله بربي كل عائلة نديروا لها سباله عند الباب. عمرو ودفقوا وراكم احرار. مليحة هذه؟ غير مليحة، هذه حاجة مليحة، نتوضاو به، نغسلوا به، المواعين ندوشوا به، واللي بغي يقلي به يقليه، خاطر مليح القلي. ما دام رانا متفاهمين يا جماعة، على بركة الله الفاتحة. شنو غادي دير السي عباس؟ غادي نلويه من ديك الليد اللي توجعه باش يعقل عليها مليح. صح عماه سي عباس، راه نلم الناس الدسرة كاملين ورايح لهم في العينين. طماع نعرفها من بكري. على بالك باللي على جال الدور يبيع بوه. يبيع بوه سي عباس يبيع ولد خوه. شفت كي بديت تفهم؟ روح فهمه بلا ما نفهمك. غادي نفهمها سي عباس. راك عاجبني، تبعني سي عباس خطوة بخطوة. دبانة لا طارت لازم يكون على بالي بها. كان يا مكان يا سادة يا كرام. coupez معايا انا ما كانش يا سادة يا كرام، كاين عليلو normal. كملي. كان هناك رجل صغير يحتقر الفقير وجرمه كبير، لا يساوي نفسه بالناس، المال عنده هو الأساس. شتا قلت لي يا ولد خويا؟ صحتكم. سلمك بنتي. يا درا ما فهمت والو. عمي عباس يقول لي بيع، محمد صاحبي يقول لي ما تبيعش، انت عمي جاي تقول لي بيع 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 بيع، ماني فاهم والو. راهم طمعانين فيك يا ولد خويا، كل واحد باغي يفوت ديو. صح انت قلت لهم عمي قالوا لي وانا فايق بيك. انت واعر واعر يا ودي. انا كي شفتهم باغي ياكلوك صبرتهم برك يا ولد خويا. كذبت عليهم عمي، عمي كذاب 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 كي عمي كذاب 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 يا عمي كذاب. شوف يا ولد خويا، بيع السكنة هذه الحاج عباس هكذا بدراهمك، واشري وحده في المدينة، هكذا يتهنى الفرطاس من حك الراس. فرطاس من حك الراس، فرطاس من حك الراس، فرطاس من حك الراس، فرطاس من حك الراس. دورها مليح في راسك وخمم غاية. غادي نتودى نصلي العشاء ما بعد نهضروا. قوم الليل. ما فهمش انا الفيرما هذه ما غيرين مني منها كاع حاسديني. سي عباس بيع، محمد صاحبي ما تبيعش، مرتي العزيزة ما تبيعش، انا راجل مرتي ما نبيعش. بغي ندورها في راسي، هاني ندور فيها وما نبيعش ما نبيعش ما نبيعش. c'est bon. ايوه ايه راني واجدة. راح تحاولي فيا غير بيدو ولا زوج، يا جبت لك تيو. رحم على اللي داروا لك القلب. حوت القلب يا البارح لمنا ذاك عمها كغرايب رزي صباعنا مزية قدام معايا القادوس. ولا اله الا الله، عاود دروك محرم عليا نعاسي ومنوضني في هاد القايله، وجاتك حبه الفهامه. يرحم والديك، تبعني تبعني، خلينا نسهلوا على الله. روحي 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 ياه، قال لك الدنيا يا الفرجة وما بقات تطرى، والمراة ما ولات مخ الراجل. Señores y señoras, buenos días. Somos en Argelia, exactamente en el campo de Haroubi, donde han descubriendo el petróleo. Bien conmigo para ver este descubrimiento. Estamos con el señor Harroudi. Señor Harroudi, buenos días. ¿Puede decirnos cómo ha descubrido el petróleo en esta tierra? محمد، فهمت غير حرودي، ما فهمت والو. قالت لك كيفاش اكتشفت البترول. فهمها. صحيح، كنت في الفيرما، عمي طردني، مرت عمي بالحق، عمي ناس ملاح. هاي وقت البترول، النية، انسان منوي وانا لا نية، وربي يرزقني بالبترول، وان شاء الله هذا البترول هذا جواريني فاميلتي كاع يذوقوا منه ان شاء الله. راني بخير عليا، بخير عليا، بخير عليا ولدي، بخير عليا، بخير عليا. Señor Harroudi, si te ofrecen mucho dinero para vender el campo, ¿qué haces? ما فهمتش محمد، اش قالت؟ قالت لك لو كان يعرضوا عليك تبيع، فهمها باللي ما تبيعش. ايه نبيع، هذه تاع البيع هذه والله راني نخمم فيها شحال من خطره، وقالت لي عمي البيع، بزاف ناس قالوا لي بيع، وهي مسؤولية كبيرة تاع بترول، مسؤولية كبيرة بزاف. بترول ماشي ساهل، والله العظيم ما ساهل. والله انا بالحق زعما شاورت مع المراة وكاع، وتشاورنا غايه، حكينا، والله لا حكينا، قمنا الليل وقعدنا نحكوا على البترول. هي بالحق انا نبيع، نعيش حياة بالفار. انا اودي هذه الاغنية الى ساره بنت عمي، الى خالتي. Señor Harroudi nos dicho que va a vender el campo. Esta tierra, bienvenido. شوف حرودي، انا راني عارف بلي خبز الدار ما ياكلهاش البراني، ونطول ولا تقصر مازال تولي عقلك. عمي عباس، انا قابل باش نبيع لك، بصح بشرط. شرطك مقبول بلا ما تقول. خليني نقول، انا باغي الناس القراية يتفكروني بالخير، باش يقولوا باع العباس باش تغبنهم ولا تشيطهم ولا تجوعهم. هذا كلام خاوي قالوه الناس نكرين الخير، كاع ما تعمرش راسك بيه. OK سي عباس، d'accord. OK سي حرودي. كي غاية رانا متفاهمين، رانا متفاهمين، كي غاية، كي غاية، واو. قلت لك من الاول البترول واعر عليك، غير انا ومثال اللي نجموا عليه. والناس مساكين مساكين. كاع ما توصينيش عليهم، غيرك اللي وصيت. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، يا ربي، يا ربي. الفيلا راهي ليك من اليوم، بونيس فوق البيعه. سما ما نوليش عند مرت عمي، كي غاية هذيك الستوته برغوته واعرة. راك حر، عيش فيها غير انت ومرتك. Bye bye عمي عباس. يتسمى راك معول تروح وتخلينا. ما بقى والو وال congé يكمل، انا نروح كاش ما ن profiter تما في الخدمة. ايه، غاضك الحال على صاحبك. ما عندي ما ندير له، راه كبير ويعرف صلاح. ايه، خسارة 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 وكبيره. هذه هي الدنيا، تقلع من دا وتزيد في دا. وما تبقيش بوك على خير. خليه، مانيش باغي نزيده، تبقي على خير يا امه. يا ربي يا ربي، روح يبعد عليك ولاد الحرام، يسترك وينصرك يا ربي، خلينا هاد الولد يا ربي، يا الله تعالى. يا تبقى على خير ها سي نور الدين. يا سلام سي الهواري، يلا يكثر من مثالك. ها حوتي ها حوتي. يا ودي انتم اهلي وناسي وانا ما فرطش فيكم، انتم عزاز عليا مالك. هيا على الله هيا. شيخ كوبرا تعرفها؟ يا حوجي شكون ما يعرفش كوبرا؟ الله يحفظنا منها. اماني كوبرا هذا هو. يا راك تشوف في هذا جعلنا ردوها ويلمنا وكماسة. ها انت تهيو ها انت تهيو ها انت تهيو. انا وبنت عمك بيتينا حضروا حتى الصباح كيدية شرطوا، وزيد بزيادة ضربوا ولد خوه كماسة عم الله في راسه. يا وعشبة يا عالفير مال حبوبة تاع عباس. الله يحفظ ويستر. إذا بغيت ربي يدعي معنا شي غدعي معنا. يا ربي يا ربي، اللي بغى الصلاح لهاد البلاد ما تنساسو. امين يا ربي. واللي بغى يشمتنا ويضرنا الدوار تاعنا فرقع له راسو. امين يا ربي. شوف الله يجعلك حديد امورك حديد وقلت لك ما حديد. هيا هيا هيا. حاج وين رايح؟ لا راني جاي عند سي عباس. راك معروض الحاج؟ لا حنا نجوب العرض، احنا ما كاش مشكل. عندك invitation الحاج؟ لا ما عندي والو. هذه الارض كانت حرودي دوكا راهي تاع سي عباس. هيا الحاج اسمح لنا برا هيا. ايه يا ربي، ملي كانت تاع سي الحرودي ندخلوا صباح شي 10 على 2 راح جايين مي ولاد عند الغول تاع سي عباس. يا تبرادي قول الحاج انا غادي نروح البلوك اليوم دار الصباح قايس. هيا روح. روح وادخل. سما الخبر اللي كنت تقولها لي في التليفون كاين منه؟ La preuve monsieur عليلو، انا حضرت بنفسي وشفت بعيني البترول. با كلشي كلي طماع بيردنا خدامين بين يديه. Jamais اللي كان عمره لا يكون. وكي غادي دير سي عليلو؟ عباس الله يرحمه، الأمانة اللي وعدتني بها وين تديها؟ تديها دروك انت حبيبي. سي عليلو. Bye bye عباس. واه سي علي راك تلعب بروحك، اللي مغدم يتقدم. عباس، ارمي اللي في يدك. شكون نتوما؟ حسبنا رزق البالك تناطحوا تقاتلوا عليه. دير في بالك بلي الارض ارضي والرزق اللي فيها رزقي، رزق الدولة ماهوش ملك الغير. الجنازة كبيرة والميت فار. تيو فايت 2000 ما حسبتو لقيتو كنز. تيو رحت درت لافانا وبلحته خبزة كرمنا بها ربي، روحتو تعبسوا عليها بكرعيكم. انا نقول لك حاجة، اسمح لي، قالوا لي بلي حرودي لقى حاسيه تبعتهم، انا ما عندي نقول لك اودي. كي توصل للدكة تفهم. دكة يا وخدي يا ويلك ولي لا صراتك مني تقول. باي باي عمي عباس، الطمع.